السلام عليكم، مرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، وتكونوا بتمام الصحه والعافيه. اليوم البنات غادي نشارك معكم غديوتنا على برا. ولفت انا صراحه كل حد الا ما كانتش الشتا كنخرجوا هكا للطبيعه، يا اما الغابه يا اما كنخرجوا للطبيعه، يعني للربيع وهذا ما كنمشيوش للغابه. المهم على حسب كل مره فين كيقول لنا عقلنا نمشيو. اكثر يا البنات كنمشيو لهاد، المهم كنبغيو الطبيعه كنمشيو للاتجاه ديال بن سليمان، صراحه زوين الجو تما، وكاينه الطبيعه زوينه وكاينين الورود، كاين المهم راكم عارفين. كما كنشارك معكم بحال البلاصه اللي صيبت فيها البانكيك، يعني ديك البلاصه راها جهه بن سليمان، زوين زوين تما. كاين بزاف البنات الا بغيتو تمشيو تبدلوا الجو تما وانتم وليداتكم تضحكوا تغداو تما. كاين المهم تنشطوا مع راسكم. هنا البنات حنا غادي نديروا الشوا يعني هنايا على برا. هنايا درت كما شفتوا في الاول بصله. كندير دائما انا الشوا بهذه الطريقه. البصله كنقطعها رقيقه، ندير معاها الربيع، وكندير معاها شويه ديال التحميره، شويه ديال السودانيه، شويه ديال الكمون ومليحه وزيت الزيتون. دائما هذه هي زعما هذه هي الطريقه ديالنا، يعني حتى في العيد الكبير تنديروا الشوا بهذه الطريقه هذه. تيجي بنين، ما نقولش لكم. هنايا صافي جبت هاد العويدات هادو من بعد ما خلطت انا هاد اللحيمات هادو. هنا في هاد الخريجه درنا اللحم، ودرنا حتى صدر ديال الدجاج. ما عرفتش واش الدجاج ولا لا داند، ما عرفتش شنو اللي جاب بالضبط، حيت بنتي الكبيره ما كتاكلش اللحم، وداك الشيء علاش جبنا ليها الصدر حتى هويا. واخا ما شاركتوش معكم، ما غادي تشوفوه ان شاء الله في يعني في محطوط يعني في الطبق النهائي. هنايا هاد العبيدات هادو هما اللي درت فيهم يعني اللحيمات صافي. وهنايا كنديروا هاد الحجيرات دائما، واخا ما تنديو معنا لا زعما مجمر لا والو، تنديروا هاد الحجيرات على برا ونديروا فيهم الفاخر صافي، وهما اللي كنشويو فيهم. تقدروا البنات ديروا الطاجين، ديروا القطمان بحال هكا، يعني اللي بغيتو. هما صراحه القطمان تيجيو في الطبيعه زوينين. خريجه البنات ما شهيتكم فيها، انا هنا تنشهي فيكم باش نتوما تخرجوا للطبيعه، وحتى نتوما تمشيو تبدلوا الجو. ما تبقاوش غير تفطروا في الدار وتغداو في الدار ودير كلشي في الدار. سيروا للبرا شي شويه والغابه ولا هكايا الربيع. تبارك الله ما تفلتوش هاد الفصل هذا، يعني فصل الربيع زوين بزاف، وكاين بزاف ديال الخير هاد العام. الورود عرفتي الاشكال والانواع، الاورانج الابيض الصفر، المهم طبيعه زوينه بزاف. خصوصا هاد الجهه ديال بن سليمان فيها الطبيعه بمعنى الكلمه. صافي خلينا هذاك القطيبات حتى يتشواو، وديت معايا هادو من الدار مسلوقين، خيزو سلقت بطاطا وديتهم في واحد السوبيره. المره الجايه البنات ندير معكم التحضيرات يعني من الدار حتى كنمشي ان شاء الله. هنايا درت كما قلت لكم سلقت خيزو سلقت بطاطا. هنا درت لهم الربيع شويه ديال الكمون مليحه، وندير لهم زيت الزيتون صافي، وكنخلطهم مع بعضياتهم. هنا اليوم يا البنات كان الريح ديال بصح داكشي علاش كيبان لكم الخص غادي يطير المسكين. هذا هو حيت كنا جالسين فواحد البلاصه عاليه بحال الجبل، فيها نيت مقابلين معها الجبال اللي كاينين تما جيت بن سليمان. صافي حطيت يعني الخيزو والبطاطا هكا، ديت معايا حتى لافوكا قطعتها كما كتشوفوا، درت لها شويه البزار وزيت الزيتون ومليحه. هنا درت هاد المطيشه قطعتها حتى هي، وشويه هاد البصله فوق منها، ودرت لهم حتى هما البزار وشويه ديال الملحه وزيت الزيتون. ضروري من هاد الشيء هذا من كتكونوا دايرين القطبان صراحه زوين بزاف. شفتوا الزيت كيفاش كيطير بالبرد ولكن صراحه واخا كان الريح الجو زوين بزاف ودوزنا واحد العشيه صراحه معتبره. ومن بعد من هاد الغديوه مشيت عاوتاني لواحد البلاصه فيها الورد ابيض اللي وقيله البابونج هذاك، ودرت لكم البانكيك اللي شاركته معكم يعني نهار الاثنين وقيله شاركته معكم. يعني هذوك درتهم في نفس النهار اللي كنا خارجين فيه، يعني نهار الحد. شفتوا البنات؟ المهم انا ملي كنبغي ندير شي حاجه راكم عارفين كنغامر ونزل بماعن وندير كلشي. كيعجبني الصراحه نعيش بحال هاد اللحظات يعني في الطبيعه، ما كيتعاودوش والله العظيم. زوين تخرجوا مع وليداتكم وتضحكوا وتلعبوا. شفتوا البلاصه اللي كنا جالسين فيها عاليه،
هو الديفو اللي كان الوحيد هو الريح، هو اللي كان مخربق. يعني مين غادي يتقاد شويه الجو غادي تولي الخرجه احسن. شتوني حاطه صدرتي الدجاج يعني تيتشوى، ودينا حتى السوسيس شويه ديال الكفته صافي وتغدينا واحد الغديوه زوينه البنات، ما شهيتكم فيها في الطبيعه ما شاء الله. دابا انا كل حد ما نقدرش نبقى في الدار، ضروري خاصني نمشي ندير شي حاجه على برا. عاوتاني ما كيعجبنيش نخرج وغير نبقى جالسه، خاصني ضروري نطيب شي حاجه. البنات يقولوا لي الطياب ديما تابعك فين ما مشيتي. ما كنحسش براسي صراحه كنضرب تماره زعما، يعني فاش كنكون كنطيب بالعكس كنحس براسي فرحانه وباغا ندير داك الشيء وما عنديش مشكل. هذيك البصيله اللي كنت درت فيها اللحيمات وهذا، من كنحيدوا اللحيمات كتبقى داك البصيله اللي متبله فيها الكمون وداك الشيء صافي كنحطها هكا في الطبق اللي غنقدم فيه القطبان صافي وكناكلوها حتى هي كتجي البصله بنينه مع الشوا. المهم البنات اللي شهيتهم يسمحوا لي. دابا نوريكم البنات فين كنمشي باش هاد المره تهجموا عليا نهار الحد تقولوا اكيد دهب غتكون خارجه غنمشيو نهجموا عليها. مرحبا بكم والله. شفتوا البنات القطيبات راهم ما كيتشوا ولا ديك الساعه ماشي القطبان، هذاك الكفته والصوصيص كيتشوا هما اللي داروا هذاك الدخان مع الكفته كتكون فيها شي شويه ديال الشحمه والصوصيص حتى هو داكشي علاش كيديروا داك العجاجه صافي هكا البنات. يعني كنكونوا سالينا وجدت كل شيء كاع داكشي اللي غادي نتغداو به. البطاطا درت ليها شويه د المايونيز من الفوق كما كتشوفوا هي والخيزو. المطيشه ها هي موجوده، كل شيء موجود. بقى لينا غير نحطوا داكشي اللي شويناه صافي. ها هو الصوصيص البنات بنين كناخذوه الصراحه من عند واحد الجزار عنده صوصيص رائع البنات، بنين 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 بزاف ماشي بحال اي صوصيص صراحه. كنشريوه هكايا من حدانا ما حداناش شي حد اللي تيبيعو مزيان. مي هاد الجزار هذا كاين في 17. المهم عين حروده ما عرفتش كتعرفوها ولا لا. فيها واحد الجزار صراحه عنده كل شيء زوين. مروه سيره مام سيري صافي. حطينا القضبان حطينا كل شيء هنايا. وما هي الغديوه ديالنا. الوليدات مشاو جابوا الوريدات وحطوهم هنا فوق الطابله درنا لهم خاطرهم وخليناهم مساكن صافي. حطينا الخبيزات حطينا كل شيء هكا، يعني كان الغدا ديالنا موجود. وها هما الدراري كيفترسوا كياكلوا كيتغداو. امي ما فرحانه صافي. نتمنى ان شاء الله الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم وتخرجوا حتى نتوما البنات. صراحه ما تبخلوش على راسكم باش تفرحوا راسكم بحويجات اللي هما كيكونوا صراحه بساطين. خرجوا واخا تعملوا غير كويز ديال اتاي على برا وديو معكم شي كيك ولا ديروا مسمن ولا شي حاجه. المهم تخرجوا ما تفلتوش هذا الجو هذا، حيت صراحه جو زوين بزاف وما كيتعودش. يعني الا فات فصل الربيع غادي يبقى فيكم الحال حيت ما خرجتوا حتى شي نهار ولا شي حاجه وما خرجتوش وليداتكم. مهم نتمنى لكم ان شاء الله الصحه والسلامه وخليتكم على خير حتى نتلاقاو البنات في شي فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش البنات المسابقه ديالنا راها مستمره. غنخلي لكم الهدايا ولا الجوائز اللي دايرينهم المتتبعات ديالنا الوفيات الغزالات. ان شاء الله السحب يكون نهار الاثنين. ما تبخلوش على المشاركه والبارطاج الفيديو البنات ودخلوا عند الاخت دينا هوم. هذا هو الاسم ديال القناه ديالها دينا هوم اي ديكو دينا، ديما تنسى عليها وتدعموها حتى هي وتشتركوا عندها في قناتها. وان شاء الله المسابقه راها جديه البنات. ديزاين ديال هكا شي وحده اللي عندها عيد ميلاد ديال ولدها بنتها، وغادي يكون من اختياركم غيكون الكاطو ومعاه لي ماغنوم وغادي يكونوا معاه لي دونات وغيكونوا من الطيب اللي بغيتو نتوما. شنو بغيتو واش بنيته ولا وليد اللون اللي بغيتو. المهم غيكون داكشي من اختياركم وحتى لي بلاطو عندكم الحق انكم تختاروا اللون اللي بغيتو البنات. الا عقلتوا هاد الكاطو كنصيباتو ليا الاخت دينا وهاد لي ماغنوم حتى همايا.
المهم كما قلت لكم غيكونوا 6 ديال الفائزات. الشروط غادي يكونوا ساهلين، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه البنات. انا كنوريكم الخدمه ديالها، وفي نفس الوقت يعني داكشي اللي غادي يربحوه يعني المتتبعات دياولي ودياولها. هادشي اللي كاين البنات. وبالنسبه ليا انا هنايا درت البنات غير هاد الاله ديال البانيني ولي غوفر، يعني جوج في واحد. وهاد الكوكوط ديال الجرانيت اللي زوينه بزاف، اللي كاع البنات صراحه كتعجبهم في اللون الباج. ودرت هاد جوج ديال لي بول هكا اللي كنديروا فيهم صالاد. هادو عوجين، الا عقلتوا راه كنتو كتشوفوهم عندي، هما هادو انا وريتهم لكم عامرين وخاويين. وغيكونوا هاد لي بول صغيورين هكا كنديروا فيهم التحليه، حتى هما راهم عوجين هادو البنات. المهم كتعرفوا داكشي اللي هما اللي محطوطين هنا فوق الطابله. غيكونوا 6 منهم، و6 من هادو اللي حتى هما دايره فيهم هاد التحليه هادي. هادشي اللي كاين البنات. غادي نخلي لكم ان شاء الله هذه هي القناه ديال الاخت دينا، وهذه القناه ديال دهب فلوغ اللي هي ديالي القناه الثانيه. شروط المسابقه البنات غادي يكونوا، غنخليو لكم في صندوق الوصف ان شاء الله الرابط ديال قناه الاخت دينا، والرابط ديال القناه الثانيه دهب فلوغ، وقناتي اللي هي دهب شانيل هذه اللي كتفرجوا فيها دابا. اللي ما مشتركاش البنات تشترك، وتخلي واحد التعليق زوين في الفيديوهات اللي غنزلهم المده ديال هاد 8 ايام، حيت ان شاء الله السحب غيكون 2 الماجي. اليوم 2 انا نزلت لكم الفيديو، وغادي يكون 2 الماجي ان شاء الله السحب. وغيكونوا هاد 6 ديال لي كادو اللي كاينين عند الاخت دينا، وخمسه ديال لي كادو اللي كاينين عندي انا. هي غدير السحب في قناتها، وغادي تربح الناس اللي سواء مشاو من عندي ولا اللي عندها ولا اللي دخلوا جداد، وانا كذلك غندير نفس الحاجه. وهادشي اللي كاين البنات. المهم غادي تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس، وديروا ليها مشاهده كامله للفيديوهات، وتخليوا واحد التعليق زوين في اسفل الفيديو ان شاء الله، حيت التعليق هما اللي من كنديروا السحب من واحد الفيديو اللي كنختاروه، يعني في اللي حطينا في داك 8 ايام كنختاروا فيديو واحد اللي كنديروا به السحب. يعني لي كومونتير هما اللي كيطلعوا يعني ديال ان شاء الله اللي غادي يكونوا فائزين كما كتعرفوا.